اختي ما يا حياتي، أنا وياها صحبات، معها تحلى أوقاتي لما بحكي لحكايات. اختي ما يا حياتي، أنا وياها صحبات، معها تحلى أوقاتي لما بحكي لحكايات. تعرفي شو اللي صار بالأرنب؟ ما كان يرضى ياكل خس، تعب ومرض وحس، لازم ياكل المطلوب ليضل بصحة الأرنوب. لازم ياكل المطلوب ليضل بصحة الأرنوب. صح؟ أيوة صح. بابا بابارا بابا بابارا بابا بابا بابارا بابا بابارا بابا بابارا بابا بابا بابارا. اختي ما يا حياتي، أنا وياها صحباتي، معها تحلى أوقاتي لما بحكي لحكايات. تعرفي شو اللي صار بالعصفور؟ ما كان مكفي هالقش، بده ينطنط برا العش، تاهو ما يعرف يرجع، لازم حكي ماما يسمع تاهو ما يعرف يرجع، لا لازم حكي ماما يسمع. صح؟ ايوه صح. بابا بابارا بابا بابارا بابا بابا بابارا بابا بابارا بابا بابارا بابا بابا بابارا. اختي ما يا حياتي، أنا وياها صحبات، معها تحلى أوقاتي لما بحكي لحكايات. تعرفي شو اللي صار مع مايا؟ طلعت معنا برا البيت، لا بكيت ولا غلبت، واللي كان يشوفها يقول شطورة ضلك على طول. واللي كان يشوفها يقول شطورة ضلك على طول. صح؟ ايوه صح. بابا بابارا بابا بابارا بابا بابا بابارا بابا بابارا بابا بابارا بابا بابا بابارا. اختي مايا حياتي، أنا وياها صحبات، معها تحلى أوقاتي لما بحكي لحكايات. اختي ما يا حياتي، أنا وياها صحبات، معها تحلى أوقاتي لما بحكي لحكايات. اختي مايا حياتي، أنا وياها صحبات، معها تحلى أوقاتي لما بحكي لحكايات. اختي ما يا حياتي، أنا وياها صحبات، معها تحلى أوقاتي لما بحكي لحكايات. تعرفي شو اللي صار؟